ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم سبحان الله. سبحان الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. فصل لربك صدق